الفيديو راه حقيقي لانها كانت لايف من الصفحه الرسميه ديالها في كيفاش سمعينا الفيسبوك. المحاميه لطيفه الدكتوره غدير دال لطيفه ديب. شوف كيفاش نرجس بالدار قالت لك دير دا يا يما شفت باللي رائد كيقول لك عدسه ماشي هكا. رائد جبتي المعلومه ناقصه. سافرنا جبتها ناقصه. وراه سابه العياشه في واحد البوست ثاني من موراها. باينه هي دوكا مادام تدخل في هذه لازم تدخل في المغرب. هاي هذه هي هذه ماشي جبتها ناقصه، انا عندي الفيديو هو ما بعتوها له. ولكن هنا راه الفيديو كامل. اصبر تشوف هذا اللايف حيت هي كانت دايره لايف. وين راهي ناشره اصلا مع العالم. هذيك راه هي فين كتسب العياشه اللي هما حنا. اصبر تشوف نشوفوا المستوى تاع النخبه في الجزائر. عاجل رساله الى العياشه ونظام المخزن. فكروني سامحوني قوس على السريع، فكروني حنا حتى في المعارضين عندنا الزيطوطيات، عندنا معارض اسمه زيطوط وجه رساله الى القصر الملكي في المغرب والعاهل المغربي، قال له لو كان ما تحبش التعليقات تاع المغاربه في الصفحه تاع الفيسبوك تاعي اللي يحطوا لي فيه الخريطه اللي فيها الصحراء الشرقيه ساجمد معارضتي للنظام الجزائري. دونك هنا دوكا مام الا تقدر ما تحبس معارضه الجزائريه تقدر تدورها تعارض المغرب يا كاين الصراحه والله غير فيها الخبزه والله تعارض المغرب. انا كان جيت نعارض المغرب اني سيليما يا رائد الوطنيه. ونخزن نحن الدكتورة المحامية لطيفة ديب رئيسة المنظمة الوطنية للكفاءات والنخب النسوية الجزائرية نقف دائما وأبدا مع القضية الصحراوية والشعب الصحراوي حتى الاستقلال بإذن الله تعالى. نصيحة نصيحة صبر رايد حفيدة الشهداء رايد. نصيحة من مناضلة ابنة مجاهد وحفيدة الشهداء: لا تصطادوا في المياه العكرة ولا تركبوا الأمواج التي ستسقطكم إلى ما يحمد عقباه. الشعب الصحراوي هو شقيق الشعب الجزائري ولن يفرقه أحد. برئاسة فخامة الرئيس إبراهيم قالي حرة مستقلة والخرطي هذاك. الله حفظه الله ورعاه. الله جبت لنا المهم اللايف ديالها راه راه كاين هو الاول لايف. صح هي هذاك اللي وريتيني، هي ديك الصوره الاولى اللي وريتيني هذاك هو اللايف. هذا الحاج غير المهم انا باش غادي ننزل انا طلعت غير باش نقول لكم هذه القضيه هذه ونعطيك الصفحه ديالها الرسميه. تعدات على اللغه العربيه في هذه الخاصه تكرفت على بابات اللغه. راه مازال دوك المقاطع اللي منشورين رائد ماشي هي اللايف كارثه. صح هي ماشي العربيه، هي دوك نفهمك هي شواربها منفخين بزاف ما تقدرش تبرونونسي. رائد ما تشخصنش نرجس والله ما شخصنت. قلت لك اصبر لك انت ثاني. انا علاش قاعد نقول الرائد اصبر نتحققوا باللي ذكاء اصطناعي باسكو الكلام كي قاعده تتكلم اللغه العربيه بانت لي هذوك اللي يولدوهم هذوك الفيديوهات بالذكاء الاصطناعي. باسكو علاش انا قلت لك عندها نفخت شفتيها بزاف شغل ما تقدرش تبرونونسي مليح شغل الشفات قيس مع الشفات فاهم. انا ديما نردش المستوى لغويا كيفاش تبلاصيه. درك حنا عندنا الكورسور تاعنا مع هو المستوى تاع عبد المجيد تبون. هي وين؟ لا هي خير شويه ورا شنقريحه. لا هي خير من تبون ورا شنقريحه تسمى. لا هي ورا شنقريحه. انا خاطيني دونك لاباس نقول لا يعني كاين هي يعني شنقريحه احسن منها في اللغه العربيه. وتبون لا تقول احسن من شنقريحه في اللغه العربيه. لا هي خير من تبون. انا شكون قال لي لا الشنقريحه عنده برك واحد الاشكاليه في الشكل برك بصح والله لاباس بارابور مع تبون. لا بالعكس كيجيني شنقريحه باصاونا يا خو باصاونا. نرجس عندك هذا نقصر اي ما على بالهاش. نرجس رائد عنده السقف داوني للحبس يا خويا. عنده السقف هو رائد يمشي يشوف الولات الوزراء. اصبر نفهمها. عنده الولات الوزراء تبون يهضر على الناس كامل. عنده برك السقف يوصل لواحد الجهه. يخاف لا وصافي. المهم انا بالنسبه لي هذا هو الترتيب انه هو احسن منها في اللغه العربيه. مي كيما راه ملي غادا تسمع كتجيك في الاول بحال الاي اي انت كتاكد راها لايف راه كانت لايف في القناه ديالها. والله هذا واش صرا لي حرفيا قاعد نقول هذه محال عليا. كي قال لي رائد قلت له صبر خلي الساعه. واحد المقطع راه واحد اللايف واحد اخر نشره تمانيت ديال ملي كانت في
بوليزاريو قبل ما يطردوها، الكلمه اللي قالتها تما، وعندها تصاور مع ابراهيم قالي. صح، هي بروبليم ماشي بروبليم برونونساسيون، هي بروبليم، هي ماشي بروبليم شفتينك، فاهم؟ لا لا، راه كاين شي كلمات آه. مبدلاهم. تضحكش راني سيريو، ماشي باسكو علاش كي تجي شغل تكمل الكلمه شغل الشافه العليا تقيس مع الشافه السفلى، فبالتالي هذا الكلام ينسب الى رائد، انا خاطئني انني نسمع كلها مشكل في النطق. ان شاء الله نقصي شويه بقتي اذا خدات راه شي كلمات بدلاتهم بكلمات اخرين ما عندهم حتى علاقه فهمتي، بدلات لهم المعنى. انا اطالبها انها تنقص شويه الفوليوم برك باش هكا يولي يتنغلق. نرجس منين نبدا؟ من بعد هي في الاول ولا حتى من بعد؟ زيد واحد 10 مينوت. اوكي زيد 10 مينوت اولا دير واحد 7 مينوت هكذاك، لان في الاول كتعاود على التجربه شويه، المراه اللي جات لعندها شويه هذا عاد في الوسط فين كتقول لهم علاش جراو عليا من المخيمات وعلاش هذا، واناشيد شنقريحه واناشيد تبون واناشيد. فقط اللي استطاع يسال قبيل وكنتوا تسمعوا علاش المنصه المغربيه الوحيده اللي ندخل فيها هي عند نرجس، راكم فهمتوا الان لماذا. شكرا شكرا شوقي. شكرا نرجس، يعطيك انا الصحه. غير من بنتو لي حايرين في الحقيقه الفيديو طلبت. دوكا فهمنا باللي كاينه اشكاليه كومان في النطق وفي يلا تحياتي لكم. شكرا نرجس، يعطيك الصحه. شكرا. رايد نسمعوا شويه. شفت انا كي نقول لك حاجه ديرها ما تخافش. لا انت ساعات انا خايف درك هذه القضيه تاع انك حاب تدي بلاصتي تدخلني في حيط. ما نديش بلاصتك يا اخو، انا نبقى لي شويه ونحبس كاع بوليتيك، نولي نحكي على سفرج ولا تعرف جول سيزار وبغيتوس القصه تاعهم صار عليك دقوا بواحد الدقه للقلب ديالك. باش ندير لك دوك انا حكمك طاح في يدي يا الفراقشي. هذا بقره. هذا الفيديو سجلوه تهديد تاع لاجئ سياسي من طرف رائد، قال لي ندير لك كيما يدار بغيتوس لجول سيزار. اصبر نسمعوا ديجا حكمت عليك يا ودي والله راني حنحبس يا اخو، انا حنجبد دياماتي حنتزوج ريح في دارنا يا اخو. انا خلاص انا انسان، انا حنولي ربة بيت يا خلاص. تجبد والله غير حنولي ربة بيت يا خاطيني خلاص. تجبد الارشيف تاعك يا اخويا. نخدم بالسيف ياك، ما قلتلكش نخدم مع كونتركم، نخدم في الدار يا اخو، نريح في داري نولي نطيبها وليك هاو بعث لي ولي ربة بيتي. وش هذا اللي قاعدين يبعثوا لك؟ نغسل الماء مليح انا. جماعه اللي في اليوتيوب ما تنساوش تفاعلوا شويه. درنا المراه يا اخو، درنا المراه غادي نسمعوها. هذه جايك انا بركنا نخاطب الناس اللي من الجهه الاخرى. راك فاتح بزاف جهات انت، شوف بليك هارب عليا كيما انا يوتيوب مازال ما دخلتلوش، غير على جالك يا خليتك انت. راني غلطت وبلوكيو رائد في اليوتيوب. لا، انا قمت بالاجراءات القانونيه وقدمت شكاوي على مستوى المحاكم الجزائريه بخصوص هذه الحسابات. قالت لي اوكي ما في مشكل. اصبر هنا كي بدات تحكي السبب كي داروها على الحسابات حوزوها. بصح مازال قبل شويه، اصبر نرجع شويه كاين برك نسمعوا المقطع الاساسي. يعني الجزائر لم أخالف أبدا مبادئ الدولة الجزائرية، وأنا إنسانة وطنية بامتياز، ولا أزايد عن نفسي أو أزايد عن الآخرين في وطنيتهم. تسمع رايد؟ تكلمت معي وقالت لي بعبارات فيها نوعا من التهديد، عليك بمسح ما نشرتي. قلت لها اصبر ما تقلقوش، سي تري انتريسون. زين نرجع شويه برك، حابه تقول لنا شكون؟ باسكو راهي هضرت على الواليه تسمى باللي هي اللي وتكلمنا على انفراد. نو والتي كنت تكلمت معه إلى الرئيس الصحراوي أي جبهة البوليزاريو السيد إبراهيم غالي. يا اخو تصورت معه وكرماته وحوزوها هكا. شوف تصور تشكر فيه. وكرماته دارت له تكريم، شرات له واحده ما باليش انا جبه ولا جلابه، دارت له تكريم والله. كرماته هي قاعد تتكلم بالمعاني ولا كرمته؟ صح كرماته صح. قالت لهم درت له لا صح، قالت لهم درت انا ما فهمتش. صح. المهم كرماته صح، دارت له تكريم وهكاك وحوزوها.
قالوا لها ثاني راح تكرمت ابراهيم قال حقيقه انه قدمت له شهاده وكلش كرمت له. هزي قشك طلع. لقد قمت من قبل بزيارة سفارة الصحراء الجمهورية الصحراوية العربية الديمقراطية بالجزائر العاصمة. الجمهوريه الغربيه الصحراويه الديمقراطيه الشعبيه. يا صاحبي ما بروبليم شوارب يا اخو. أين كان لنا لقاء مع سفير الجمهورية الصحراوية العربية الديمقراطية، حيث كان هناك لقاء مثمر جدا، وكان هناك برمجة لدعوتنا كمنظمة وطنية للكفاءات والنخب النسوية الجزائرية في شهر رمضان السابق على أن نزور مخيمات اللاجئين بتندوف من أجل المشاركة بالمؤتمر الصحراوي النسوي. وكما كان الحال دونك هذه ماشي في القضيه تاع الاستعراض، هذه في مؤتمر واحد اخر تسمى في المؤتمر النسوي هذا. أنا رئيسة المنظمة الدكتورة المحامية لطيفة ديب و3 عضوات من المنظمة، وكان تحديد عدد العضوات من قبل السفارة. ذهبنا سافرنا إلى تندوف، ومن هناك إلى أراضي اللاجئين الصحراويين بتندوف. شوف المغاربه سامحوني اقسم بالله قلت هذا المقطع درتوه نتوما بالذكاء الاصطناعي باش تديروا، باسكو قاعده تقول رحنا من تندوف الى الاراضي. واش من اراضي اللي رحتي لها راكي في تندوف؟ سامحني ما فهمتش بلي الاراضي الصحراويه كاينه دخلها وحده غير على تندوف، ما عندهمش دخلها واحده اخرى. هذيك ما نحكي ما ركيتش بلي ما عندهمش دخلها واحده اخرى. ما يقولكش دخلنا على موريتانيا، دخلنا على ما على باليش، دخلنا على تندوف. بصح راك دخلت لتندوف، راهي هي جزائريه وراهي ممثله تسمى راهي على راس جمعيه وكلش. دخلت من تندوف الاراضي الصحراويه. كيفاش الاراضي الصحراويه؟ تما دخلها وحده. كاين غير الاراضي الصحراويه راهي اراضي جزائريه هذيك. غير الاراضي الجزائريه اللي تديك للاراضي الصحراويه. والله العظيم يا اخو نحي واحد كومونتير كبير هكذا يا اخو دير له ميوت. كرهونا يعني راهم يديروا جود لايف. اصبر كي يعاود. وين هو رايد كيفاش مكتوب؟ راه موديراتور ندير لك ميوت كي تكون اذا حبيت. اصبر ما نعرفش ندير موديراتور انا. ما تعرف ديروا اجوتي. قريت اصبر المدرسه الجزائريه قريت ياك قراوك ولا تزيد تبلوكي لي الناس كامل انت. صار عليك ندخل لك اللايف بعدها. هذا واش حب يا رائد؟ عندك انا عجبتني التكتيك ديالك تاع نحطها من اللايف من الداخل. ما حبيت كي تجي عندي ترجعني كرهوني يا تجي معايا يا نروح معاك. انا عندي موديراتور من وقت. انت لا تما انت يا حبيت كي تدخل عندي تديني معاك تما اوفيسيال تدخل لي فيها اسرائيل واليهود والتطبيق كيما البارح قال لي رائد انت تودين 7 اكتوبر ولا لا تودين؟ انو السليماني اللي خرجك من الموضوع من الورطه هذيك. قال لك بينك وبينه راه. شاركنا في المؤتمر، وكان هناك تدخل من طرفي كرئيسة منظمة، وكان التدخل في المستوى حيث تكلمت مع رئيس الجمهورية الصحراوية الديمقراطية العربية السيد غالي إبراهيم، وتم شكري من قبله على المداخلة القيمة التي قمت بها، وتم تكريمه من طرفي. فوالا كرمت. مسرور بذلك. حضرنا المؤتمر هناك ورشة عمل حيث قمت باقتراحات قانونية بما أني حقوقية، والتي كنت تكلمت بها من قبل مع السفير الصحراوي هنا بالجزائر، وكان جد مرحب بالفكرة.
وبعد ذلك قمنا بورشات عمل أين طرحت أفكاري القانونية كما طرحتها من قبل في القضية الفلسطينية حول الشكوى التي نشرت منشور بخلالها، الشكوى التي تتضمن التي كانت ضد رئيس الوزراء نتنياهو على مستوى المحكمة الدولية الجنائية. هذه قدمت شكوى ضد نتنياهو في المحكمة الجنائية الدولية على أساس نبغاو لك او تعاودكم. أني درت له ما نعرفش أصبر تشوف ما تخافش ما نبلوكيلكش الناس، نحي لي لوبسيون تاع بلوكي هذيك يا ما تخافش. لا راهو برك حاب نحي ونتهنى سيتو انا ونخلي التعليقات ما ملي يتعاودوا برك هذا ايفيكتيفمون هذا نسخ وخرب ولا ما على باليش نسخ وخرب. دونك بليزيور كونت يديروا الشيء هذا يخليوه دوك من بعد نشوف كيفاش ندير كرائد نزيد. نو ماشي باسكو يكبروا لك لي كومونتير شابين يولوا ما يبانوش، كي كومونتي لك واحد عفسه تحس انتيريسونت ولا هذا ما كان ما يديروا لك والو ولا اللايف على كل حال. تسمى الناس ما تشوفش مام هذوك جماعه اللي ديروا مام جود لايف هذيك تتعاودوا كبيره حبسوها رجاء باش الناس تشوف. ديروا جود لايف وحده برك هكا مكتوبه صغيره. شكرا لكم باش الناس تشوف. ومام في اليوتيوب والناس اللي يحبوا يعلقوا شويه راني دوك من بعد نشوف شويه اليوتيوب التعليقات تاعكم. يوتيوب بلو بروبر ما فيش بزاف راكم في اليوتيوب راكم 5400. حاولوا تفاعلوا ايضا مع البث. تفاعلوا خاوتي. طرحت أفكاري بكل موضوعية وبكل جدية، وأنا قبل أن أكون رئيسة منظمة للكفاءات والنخب النسوية أعتبر نفسي مواطنة جزائرية تهمها القضايا العادلة كما مثل ما تهمها الجزائر. يعني أنا لا أخرج عن نطاق ما يقول اللايف تاع الفيسبوك. ما نقدرش ندير فوا ما نقدرش نسرع شويه يا جماعه. هذا هو غير بكائيات يا اخو، بكائيات دوكا تقعد غير تبكي ومن بعد باش تقول لك بلي حاوزوني جات المراه هذه قالت لها هزي بقطاجك وروحي. كنت حاب برك المقطع صبروا بالك واحد بعته لي نديرو انا يا اخو انا عندي دابك ياك وانت عندك من الصباح كامل قاعد بيا انا بالي انت كتجوز انا مقبل. معليش انا سمعنا مع الاول البكائيات. روح رايد روح يا ليك اونغرو ايليك في تيك توك اصبر طاقوني فيه كلش انا من الصباح وانا نتعذب معها ورائد عنده المقطع. يا وليك يا اخو. تكون الرسالة موجهة إلى رئيس الجمهورية، وزير الدفاع، قائد أركان المسلحة، كما أوجه رسالتي هذه إلى الفريق الأول دير 1.5 رايد اذا عندك. إلى الرئيس الصحراوي جبهة البوليزاريو السيد إبراهيم غالي. لقد كما تعلمون جميعا لقد قمت من قبل رايد الصوت بدل تليفون خويا ما تقلقش راسك. مشكل في التليفون. اصبر دوك يجيب لنا رايد نجيب لك الماتريال كاين. واحد عنده المقطع في بعثوا لي في الواتساب. اذا كاين واحد دار الصوت اعلى ولا كاين صوت اعلى يا اخو. هضر يا اخو. ها اصبر. ستكون الرسالة وكان جد مسرور بذلك. اصبح هنا دي جوز دقيقة. نطاق جاءت إلي ولاية المنطقة التي كنا هناك، الولاية التي أقيم فيها المؤتمر النسوي الصحراوي. دخلت علي إلى البيت وتكلمنا على انفراد. دخلت عليها على البيت فقالت لي دوك رحت لها للدار. دخلت عليها كاين دخلت عليها في البيت. كاين فرق بين دخلت انا اللي موسوس ولا نكملوا لا المعنى تاع العربيه واضح. دخلت عليها نفسها وقالت لي تلقيت مكالمة تقول بأنك تنشرين أشياء سيئة وتنشرين كذا وكذا، وهي لا تعرف عن شخص شيء،
بما أني أنا إنسانة سياسية مستقلة أقوم من الحين إلى الآخر بتحاليل السياسية سواء على المستوى الوطني أو المستوى الدولي. كذلك أنا رئيسة المنظمة الوطنية للدفاع عن النخب النسوية الجزائرية. نرجس تكون قالتها بالك من بعد اللوتيل اللي نو هاي اللي كيلحقت عيطوا لها هذه المراه جات ليها قالت لها بلي انا ما شفتش واش درتي عيطوا لي في تليفون راك فاهم قالت لها راكي خلي غلط. برك الباساج كوم الصوت مليح خليه برك نسمعوه هكا. الحمد لله الأمن الجزائري يعرف من أكون وصفيحتي بيضاء في الجزائر. صفيحتها بيضاء. لم أخالف أبدا مبادئ الدولة الجزائرية وأنا إنسانة وطنية بامتياز ولا أزايد عن نفسي أو أزايد عن آخرين في وطنيتهم. تكلمت معي وقالت لي بعبارات فيها نوعا من التهديد عليك بمسح ما نشرتي. قلت لها هل رأيت ما نشرت؟ أنا نشرت كل ما يتعلق بالقضية الصحراوية، عن السفر تاعنا، عن المداخلة التي قمت بها، ولا شيء فيما نشرت يعيب لا القضية الصحراوية ولا الدولة الجزائرية. فقالت لي قلت لها هل رأيت منشوراتي؟ قالت لا. قالت جاءني اتصال وأنا أتيت على هذا الاتصال. قلت لها قولي لمن اتصل بك أنك تتكلم مع الإنسان الخطأ. أنا إنسانة وطنية أحب بلدي الجزائر وأدافع عن جميع القضايا التي تدافع عليها الجزائر. نعم. وهي قضايا مركزية بالنسبة للدولة الجزائرية من بينها القضية الفلسطينية وقضية البلد الإفريقي الأخير المستعمر من طرف المملكة المغربية. قالت لي هل هناك حسابات أخرى باسمك؟ قلت لها نعم هناك حسابات أخرى باسمي لكن لا تمت لي بصلة، وأنا قمت بالإجراءات القانونية. هادي راهي تقرا في ورقه العزيز ليك هاي مهبطه عينيها وتقرا. لو كان ما جاش تقرا على بالك باللي العربيه تخلط لها جدا ماليها، على بالك باللي تدخل 6 في 7 نخرجوا مليح. هذه كثر تبوني. اسمع قالت لي قلت لها قالت دخلت عليا دخلت عليها دخلوا علي يا ودي وراي تقرا في ورقه. هذه راهي عربيه. اصبر رائد انا عاود لهم رئيسة المنظمة الوطنية للكفاءات والنخب النسوية الجزائرية. رئيس لو كان ما جاتش تاع الكفاءات مالا لو كان كيفاش كان المستوى مالا. الكفاءة في الجزائر شعر صفر ميطاليك ولا هايدا هذه الحسابات. قالت لي اوكي ما في مشكل انا فهمت الامر مع السلامة. تفارقنا. وأنا كنت في الأمسية يعني كنت جد تعبانة فقمت بالنوم قليلا وأكلت قطعتي سكر يأتي لي عنصر من الأمن جالها عنصر الصحراوي. نعم. وقال لي عليك بالذهاب معنا إلى ولاية تندوف. دوكا نعاودوا الفيلم. خليني نعاودها لك بالعربية تاع الصح. بعدما كانت متعبة ودخلت لكي تنام أخذت قطعة خبز وقامت بمشاهدة التلفاز فغفوت. ما تبداش بالإيحاءات تاعك. فغفوت غفوة طويلة واستفاقت على صوت العميل الصحراوي الذي قال لها بصريح العبارة بأنه يجب عليها أن ترافقه إلى المخفر. فوالا أنا هذا واش حبيت برك نعاودوا نحبسوا الخطا. كاين معنا صغار كاين ناس ما فاهمينش القضية هذه. دونك عندنا دارك بالدرجة. اصبر يا رايد أنا مانيش راح نهضر عليها هي على الأمن الصحراوي. دونك رائد هي هذه جات من الجزائر العاصمة بلاد ياخو كيما رائد تما وين راهي. هذه ماشي يا اخو العزيز اسمح لي رئيسة هذه رصاصة طائشة. هذه اختي هذه جات من الجزائر العاصمة
وهي على راس المنظمه هذه تاع النخب والكفاءات النسويه. راحت لتندوف، قالت لك من تندوف دخلت للاراضي الصحراويه. لما تقول الاراضي الصحراويه راهي المخيمات اللي هي فوق اراضي عند الامم المتحده، هي جزائريه. ودوك كي تحكي القصه هذه تاع الفندق وجاها الامن الصحراوي. لا جات ليها قالت لك الواليه تاع أسر، جات ليها قصرت معاها، قالت لها عيطوا لي في التليفون عليك، قالت لها وبنبرة تهديدية يجب عليك مسح ما تم نشره في حسابك. دونك واليه تابعه للجمهوريه العربيه الصحراويه تقول الجزائريه امسحي واش نشرتي في مواقع التواصل الاجتماعي، وهي فوق اراضي جزائريه هذه في الاصل. وزيد يجيها للفندق الامن الصحراوي، معناتها الامن تاع الجمهوريه العربيه الصحراويه، معناتها البوليساريو يجيو عندها حتى الغرفه تاع النوم تاعها ولا في الفندق. دونك فوالا حبيت برك باش الناس يدركون الهول تاع القضيه هذه. دوك نشوفوا اذا دخلوا عليها ولا لم يدخلوا، لان الا طبطبوا لها برك ولا دخلوا كاع. كمل راه دوك يعني خارج المخيمات اللاجئين هناك لقاء ينتظرك من بعض الشخصيات، وهناك وفد آخر من الأجنبيات الحاضرات في المؤتمر، وجيء لهم باسمك لكي تحضري هذا اللقاء. فقلت على رحب وسعة، فحضرت نفسي. قلت له أعطيني وقت باش نحضر نفسي. حضرت نفسي. قال لي عليك بجلب جميع حقائبك. قلت لماذا؟ هل لن نعود إلى المخيمات؟ قال لي بحسب اللقاء الذي ينتظرك. هل سوف نعود إلى المخيمات؟ هذه تاع الكفاءات النسويه في الجزائر. سبحان الله يا العربيه ريتها مسكينه. قالت لهم خاوتي. المهم قال لها السيد ارواحي راهم يعيطوا لك في واحد البلاصه اور المخيمات قالوا لها كاين اجتماع واحد تلاقي بنساء اجنبيات، قالوا لها جيبي الفاليزات تاعك والكابات تاعك وكل ما تمتلكين. قالت لهم هل لن نعود الى المخيم؟ قالها بلى سوف لن تعودي الى المخيم نورمال. هذا ما كان زمطها سيد. قلت ما في مشكل، ضبطت غرائزي. حنا نقولوا ما في مشكل في الجزائر العزيز، ما في مشكل. حنا والفو سواره واقع اللي يقولوا تبون عاد يقول نسول، ما على باليش ثاني شكون يقولوا نسول. ما بون رائد معليش. لا على حساب ما في مشكل. عقليه سواره وفلسطينيين دور تشك فنان أغراضي وحملت حقائبي وذهبنا في سيارة. نعم. أنا وهو من مخيمات اللاجئين إلى تندوف، أين كان اللقاء المزعم راهي دقيقة سامحني جماعة ديروا الكيت. علاش يا هو ما قلت والو انا؟ لا ماشي نتايا، السيارة وذهبنا. المهم ديروا الكيت وخلاص. انا ما على بالي. هادي تقييده. قال ارواحي جيب بيكابتك ونروحوا نديك من هيك. قالت له راني جايه وعادي مشات معاه ما عندها عادي ما تقصدش يا اخو تاع كفاءات باينه بلي عندها كفاءات. يا انا ورائد مقيمين في فرنسا ونحترم حرية الجميع. انا نحترم ماشي غير حرية الجميع، انا ممدوب نحترم الحرية تاعهم. هذه عندها كفاءات يا اخو. عاود لهم قول لهم رئيسة تاع واش. قول لهم دقيقة باش ما نغلطش. الدكتورة المحامية لطيفة ديب رئيسة المنظمة الوطنية للكفاءات والنخب النسوية الجزائرية. خوتي بيناتنا اللي راكم هنا تبان بلي عندها كفاءات ولا ما تبانش؟ إنسانة كفؤة يا أخو، إنسانة كفء للمنصب اللي راي فيه. أنا ماني نقول والو. الإنسانة عندها كفاءات ترشحها لأن تكون في هذا المنصب يعني. واخر لقاء تاع مسؤوله على منظمه جزائريه كان مع ابتسام حملاوي مع ابراهيم قليل. التقت به على الاقل 3 مرات منذ انه صارت على راس المنظمه. تفضل رائد. عندها كفاءات الله يبارك. فندق الخيمه بتندوف، وبعد ذلك وصلنا الى المخيم الى الفندق. تم حجز لي غرفه. أنا الآن متواجدة بهذه الغرفة.
قام عنصر الأمن الصحراوي بحجز غرفة. ثم عنصر الامن الصحراوي خرج من المخيمات لتندوف، ثم عنصر الامن الصحراوي يدخل ويخرج لتندوف كما يحب. وراح داها تسمى يعني راهي تم اقتيادها. اي والله تقيده. تسمى من المخيمات داها لتندوف وريزرفا لها لوتيل في تندوف، يعني تسمى هذه المخيمات هما يخرجوا ويدخلوا كما يحبوا لتندوف. صراحه شوف نقول حاجه برك، المغاربه هادو ولا غير ولاو شوك، باسكو هو مهما كان يبقاو درك هادو الناس مغاربه. تسمى درك في تندوف يدي جزائريه يدخلها للفندق ويغلق عليها في الغرفه. من تندوف لتندوف. من تندوف ديمقراطيه شعبيه الى تندوف الجزائريه، تما كاين وجهتين لعمله واحده مع اختنا تاع الكفاءات. بفندق الخيمة بتندوف. داها الفندق الخيمه. ثم شوف وين جاي تندوف. ذهب وبقيت أنا بالغرفة أنتظر أحدا أن يكلمني بمناسبة هذا اللقاء. انتظرت، كانت الساعة 10 مساء البارحة. انتظرت مدة طويلة. انتظرت مسكينه يا اسمع المستقبل بنبطوش 37001 هذه زادوها المغاربه ولا غير مكتوبه المستقبل بنبطوش؟ هذه باينه بصح وين هذه العنوان؟ جيسبر زادوها في تندوف. زادوها اصبر زيوده باينه. اصبر ها اوتيل اصبر تشوف الخيمه في تندوف. اصبر اقعد دوك نقراو بيلون دغوا. فندق جميل وهادئ ومحترم، دي جون ادوغابل جونتي، احسن فندق ومطعم في تندوف حقيقه. في تندوف رائد. ها هو هذه خوتي تندوف المحرره ماشي تندوف المحتله. دونك الامن الصحراوي دخل تندوف ودا الجزائريه هذه الى الفندق اللي وريزرفا لها في الفندق خارج. هذا خارج المخيمات. راني نشوف هاي لا لوكاليزاسيون، راهو منين الجيري بوست مصلى. واش قلت لك انا يخرجوا يدخلوا كيما يحبوا. هذا واش قلت لك. بصح كيفاش عنصر تاع امن يقتاد جزائريه داخل تندوف؟ دركا ماناش داخل المخيمات، رانا في تندوف. واش قلت لك انا يدخلوا ويخرجوا كيما يحبوا لتندوف. انت جزائري ما تدخلش المخيمات ولكن هو يخرج من المخيمات، فهمت؟ فندق جزائري دونك رايد باش الناس يفهموا. كاين رايد اللي ما عارفينش خلاص شي هذا فندق جزائري ماهوش فندق صحراوي في داخل الاراضي الجزائريه وين كاين المخيمات. نو هذا داخل تندوف اللي عايشين فيها الجزائريين والفندق جزائري. يا ودي لازم لك بزاف كومبليكي. هي تندوف الجزائر هي المهم خوتي. كاينه باش نقول لكم كاينه تندوف المحتله وكاينه تندوف المحرره. فوالا تندوف المحرره يعيشوا فيها البوليزاريين واسمهم بوليزاري، وتندوف المحتله نعيشوا فيها تندوفيين. وكاين الجزائر وكاين تندوف. المهم هي هكا. المهم هاي الدور هكذا خوتي خلوطه ابو بخي وخلاص ما نقدروش. خليني نطلق المراه الكفاءه. كمل رايد كمل. يا ربي على العربي. منتصف الليل لم يكلمني أحد ولم يطرق بابي أحد. ستكون الرسالة. كاين لا دوزيام بارتي. نزيد نقول لك ماذا حدث بعد ذهابها الى الاوتيل. لا خليها معليش نسمعوها ما فهمتش بالك. نو كاين مقاسمينها دو بارتي. دوك هي بعد ما داوها الاوتيل وخلاها في الفندق، عنصر الامن الصحراوي قاعد تسنى باسكو قال لها بلي كاين اجتماع. هو داها على اساس انه كاين اجتماع وكي داها الفندق سنات انها يعيطوا لها. هي مور ما راحت انتظرت لساعات طويلة ولم يتم الاتصال بها ولم تغادر غرفتها، فبدأت بالتوتر فقامت بمنادات دوك دير نداء تبون واش نقرا. دونك وعلاش قاعده تهضر على منتصف الليل في الاخر؟ تسمى بقات تستنى حتى منتصف الليل باش يجيها العنصر تاع الامن وما جاش. اوكي ما جاش. وعندك المقطع الثاني يا رائد، عندك الجزء الثاني. اي تقدر نسمعوه. هو اوروزمون ما جاش على كل حال. دوك هي قالت حتى منتصف الليل. اسكو من بعدها ما فهمتش. انت حبيتو يجي على منتصف الليل ما فهمتش. ما انني نسقسي يا رائد. انا خاطيني طرح اسئله ملاح انت ثاني.
ستكون الرسالة موجهة إلى رئيس الجمهورية، وزير الدفاع، قائد أركان المسلحة. كما أوجه رسالتي هذه إلى الفريق الأول سعيد شنقريحة، ومن خلاله أيضا إلى الرئيس الصحراوي أي جبهة البوليزاريو السيد إبراهيم غالي. لقد كما تعلمون جميعا لقد قمت من قبل بزيارة سفارة الصحراء الجمهورية الصحراوية العربية الديمقراطية بالجزائر العاصمة، أين كان لنا لقاء مع سفير الجمهورية الصحراوية العربية الديمقراطية، حيث كان هناك لقاء مثمر جدا، وكان هناك برمجة لدعوتنا كمنظمة وطنية للكفاءات والنخب النسوية الجزائرية في شهر رمضان السابق. تما والمهم شنو هما اللي دعوها راك فاهم؟ بعد ما كثرت الهضره قالوا لها تشك فنان على أن نزور مخيمات اللاجئين بتندوف من أجل المشاركة بالمؤتمر الصحراوي النسوي. وكما كان الحال، أنا رئيسة المنظمة الدكتورة المحامية لطيفة ديب و3 عضوات من المنظمة، وكان تحديد عدد العضوات من قبل السفارة. ذهبنا سافرنا إلى تين. انا تشرطوا عليها بلي هي و3 عضوات، يعني تم تحديد العدد من طرف السفاره تاع الصحراويين، فاهم؟ هما اللي حددوا لها بريسيزاو لها، قال لها لازم تي 3 بنات سينو ما تجيش، فوق 3 ما تمشيش، هي و3 بنات. ما سمعناكش لافوا تاعك راحت. ومن هناك إلى أراضي اللاجئين الصحراويين بتندوف. شاركنا في المؤتمر، وكان هناك تدخل من طرفي كرئيسة المنظمة، وكان التدخل في المستوى، حيث تكلمت مع رئيس الجمهورية الصحراوية الديمقراطية العربية السيد غالي إبراهيم، وتم شكري من قبله على المداخلة القيمة التي قمت بها. هذه لابارتي الاولى. وتم تكريمه من طرفي انتقال اللاجئين إلى تندوف. بالك تعاودت. اللقاء اصبر صح فهمنا، يعني فهمنا. موجهة إلى رئيس الجمهورية. اصبر دقيقه، وراي الاولى، هذه الاولى تاع مونسيوني، ومن بعد هذه. المهم يا فهمت الحكايه وراي. عنديش واش نقول لك انا يا صحراوي. اصبر دوك نشوف انا المقطع الاخر واش فيه، دوك نشوف. لا المهم هي الحكايه باينه شغل داوها منه. معليش نزيدو، هذه سي انتيغاسونط مدام هذه. اون اتوندون تلقاها نجوز واحد العفسه تاع في بشار، ولايه بشار. وي فازي يا رايد براحتك. الناس مساكن في بشار الماء ما عندهمش. يا ربي وجاه ربي وعار ربي علاه ما راكوش باغيين طلبوا لنا الماء. لوين تا لهاد الشيء؟ لوين تيقعدوا معينا ومعين الناس كيما هكا حتى يقرب العيد ولا واش؟ كل خطره اون بان، كل خطره اون بان. دائما قال لينا سبا، دائما عيب عليك ولا غير عيب عليك. 2026 وانتوما عاد كيما هكا، لا رحمه لا شفاقه. ومن حقنا طلقوه لينا، ولا الفاتوره تجي تجري والمنا، ولا طلبتوه تشعفونا فيه. اللي كان اللي يفيق له، كان اللي ما يفيق له، كان اللي يجيه، كان اللي ما يجيش. علاه حرام عليكم ولا لا حرام عليكم. حسبنا الله ونعم الوكيل فيكم، حسبنا الله ونعم الوكيل فيكم. بالعمل شعفتونا اللي ما تشعفونا فيه، فاتوره تشعفونا فيها. والله لا عيب كرهتونا في هذه البقعه، اقسم بالله غير كرهتونا. تلاقوا طلقوه لينا من دياركم، ماكوش طلقوه لينا من دياركم، طلقوا لنا الماء بالعمي. اما حاجه واحده اخرى ما نهضروش. يشدوا راه ليه باش الناس تفهم. فقط هاد العين، هذه الحنفيه العموميه دائما تصيبوها في وسط 4-5 منازل دايرين بها، وهي في الوسط، وباش يكون فيها المكمه مروك ينزل نقتل هذيك هي المهمه الصراحه. اييه المشروع ديال الشكون ما استنى دقيقه، ما يخلصوش الماء وحده باش تقود. يخلصوش الماء في الجزائر. ما كاش الماء عليها، ما يخلصوش الماء كعبه. سمعت؟ ما يقدروش يخلصوها في سما كاش، يا بيان سور ما يخلصوش الماء في الجزائر، خاطش الماء ما كاش الكعبه، فهمت؟ اصبر نكملوا رايد نسمعوا السيده الكريمه. المهم خوتنا في ولايه بشار، ان شاء الله ربي معكم، وبالكم حاسبينكم مغاربه على جال اللهجه، سيولوا تهضروا كيما انا، بالك ياخو منا من هيك وخرجوا قال يا تبون يرحم يماك انا هينا الماء. هاتش بالك باللهجه ديالكم راكم رايحين شويه للمغرب.
باكم دايرينكم معاهم. هيا نزيدو نكملو وين نحبس رائد باسكو ابارامون مازال الامور انتيريسون دي تخيك انتيريسون. في فندق الخيمة بتندوف. وبعد ذلك وصلنا إلى المخيم إلى الفندق. تم حجز لي غرفة. أنا الآن متواجدة بهذه الغرفة. قام عنصر الأمن الصحراوي بحجز غرفة هنا ريزيرفا لها بلوتيل. الله الخيمة بتندوف. ثم ذهب وبقيت أنا بالغرفة أنتظر أحدا أن يكلمني بمناسبة هذا اللقاء. انتظرت، كانت الساعة 10 مساء البارحة. هنا وين كنت انت؟ لمدة طويلة حتى منتصف الليل لم يكلمني أحد ولم يطرق بابي أحد. فتساءلت ما هذا؟ أنا كنت نمشي على حسب نيتي، يعني لم أشك في الأمر. خدعوها مسكينة. أو لم أشك، قلت بالك هناك لقاء جدي بين الممثلين الأجنبيين. هي كانت دايرته بلي انسان سيريو كيداها اللوتيل وكذا، ولكن لقاتو خداك. شو اللي يخدع؟ ايوا او كان ماما قالت باللي الامر مش طبيعي انه رجل امن كما تسميه صحراوي داها الفندق جزائري وغلق عليها في الغرفه وبالك ما حكاتش التفاصيل كامل. هي مسكينه بنيتها يا خو. عباك بلي المراه تنقدر كي تكون دايره النيه شويه الحيله. بصح مرات تقبل انه رجل امن صحراوي يديها الغرفه في فندق وتمشي معاه وما تهضر والو، هي فوق الاراضي تاع بلادها وما تتصل. رئيسة كفاءات يا خو، هذه ماهيش نامبورت لوكي. عندها كفاءات تسمح لها ديبلاسي سير. ونهار تقول لهم باللي نهار هذوك الصحراويين يديروا حوادث ولا ما يقدرش حتى الامن الجزائري يتدخل، يقول لك ما كونش منها. ولا يقول لهم راه راهم عندهم جوازات سفر جزائريه يسافروا بها، يقول لك ما كونش منها. يا ودي راه مش وكر صاحبي. اخو كفاءات حبيبي ماشي سهل. انا رئيسة المنظمه، سوف اكون في اللقاء، يعني جميع الحاضرات من اجل المؤتمر الصحراوي النسوي. الى غايه الان وتشير الساعة إلى 1 لم يطرق بابي أحد. راهي دايره اللايف على الوحده تاع الصباحه مسكينه غادتني والله. خممت قليلا، قلت إنها أصبت بإحباط نوعا ما على أنها مؤامرة. عباكش ما انت يديوها اللوتيل تسمح لي بلادي. يا دوكاتيك هي دوكا يديها اللوتيل ويريزيرفي لها في اللوتيل وما يجيش يديها. هذه مسكينه احبطت. عباكش دير كاع هادو من بعد ذاتك ما يجي حتى واحد ما يدوك ما يقيموك ما كذا. ماشي سهله يا خو. تاع باغامون الشيء اللي غايضها رائد هو انه ما جاوش عندها برك اللوتيل، ماشي الشيء اللي صرا معاها وداوها وداها الرجل الامن الصحراوي وغلق عليها في الفندق. سا لا ديرونج با باغامون. ماشي سهله. عباك بلي كي تروح لوتيل وتريزيرفي ودير كاع صوالح بعد ما كان والو ما يجوا ليك ما يقيموك. ماشي سهله، شوف صعيب شي. باغامون الكفاءات وي عندك الحق. الكفاءات أين هي؟ إذا كان الأمر من سلطات بلادي أين هي؟ إذا كان الأمر من السفير الصحراوي السيد غالي إبراهيم وكان جد سعيد. تقول أين هي السلطات دركا تاع بلاد؟ بصح كيفاش في السلطات تاع بلادك تخليهم يديوك الفندق فوق أرض بلادك صحراويين؟ هي انت نورمالمون كي قال لك روح لوتيل تخمي لها ماشي حتى تسمى من بعد تقولي لي انا نيتي وانا نيه. هذا كي يقول لك روحي لوتيل قراي بزاف عفايس لازم. يلا غالب معنا عندك باغامون قضى منها رجل الامن الصحراوي اوفا. ما تدخلش ما تقصحش في القمه. وفرحه جديدا فرحه جدا بالتكريم الذي ابراهيم غالي. فرحه جديدا يا هو فرحه جدا. فهمهم بلي انا يتهضر على ابراهيم غالي. الاتحاد النسبي قالت لك فرحه وكذا واستقبلها هي ابراهيم فرحه بواش مشكل معاه. بواش فرحه؟ قول لهم رئيسة الكفاءات
الجزائريه. اللي كرمته ولا ندري التفاصيل تاع التكريم هذا معنا ما نعرفش. في الصحراء السيدة شابة. سيدة شابة. أنا لحد الآن مصدومة. شكون هذه سيده شابه؟ هي شابه والله ما قالت. المهم السيدة شابة هذه معناها اصبرت. عاود شكون هذه؟ دخلنا في المفيدة. هذا مسلسل هذا. هذا مسلسل تاع شفيقة تفالو افيكا يا وكان والله انا دائما نقول لهم حنا الشيء اللي عندنا والله غير خير من نتفليكس. علاش تروحوا ديروا اشتراك في نتفليكس وتخلصوا؟ قال لها نديك الموتيل. دقيقة راهي نشوفوا السيدة شابة هذه. جد سعيد وقال لي كانت مداخلتك في القمة وفرح فرح جدا بالتكريم الذي قمت به من أجله، وكنت أنوي تكريم رئيسة الاتحاد النسوي الصحراوي السيدة شابة. اوكي. السيدة شابة هي رئيسة هذه الصحراوية، كانت حابة تزيد تكرمها تسمى مكرمة. شغل كرمت ابراهيم غالي مليح وزاد حبت تزيد تكرم السيدة شابة وكانت حابة تزيد تروح. سيدة شابة تحياتنا ليك. كانت راحت والله غالبة عطيتي التكريم تاعها ما باليش كيفاش ما كرماتكش. كانت كرمت ابراهيم غالي بزاف. أنا لحد الآن مصدومة. من تكلم باسم الدولة الجزائرية بالهاتف مع الوالية؟ من قال عني ما ليس فيه للوالية؟ يا جدك راهي باصة على بالك. راهي باصة تما راهي تقول باللي واحد من الدولة الجزائرية تواصل مع الوالية تاع المخيم هذا اللي في تندوف اللي راحت له تاع المخيم تاع الصحراويين، وانه عطيت تعليمات من مسؤول جزائري ولا واحد من الدوله الصحراوي يدي هذه السيده الى فندق في تندوف. هي لا هي حبت تقول لك باللي المراه جات ليها قالت لها عطات لها بلغه تاع التهديد انك لازم تنحي هاد العفايس اللي راكي بيبليتيهم، راك فاهم كيما بيبليكي. قالت لها لا ما نحيش. واش دارت؟ بعثوا لها هاد السيد ريزيرفا لها في لوتيل وداها لوتيل وحطها في لوتيل ودخلت في لوتيل وسنات في لوتيل وما جا حتى واحد في لوتيل. فهمت كيفاش؟ وكي لحقت الوحده تاع الليل ولقات روحها باللي ريزيرفا ولها في لوتيل وما جا حتى واحد لوتيل وراهي جوزت ليله كاع وحدها. واش دارت اللايف هذا باش تناشد تبون وشنقريها بالك يبعثوا لكش واحد اللوتيل يشوف معها هذا المشكل. حتى أني سألتها هل رأيت منشوراتي؟ قالت لي لا. قالت لي تلقيت مكالمة وهددتني وقالت لي عليك بمسح جميع مناشيرك وإلا تتحملين المسؤولية. قلت لها هل رأيت مناشيري؟ أنا تكلمت بالقضية الصحراوية وأنا على المناشير هذا هو المشكل كيما حبش تسوبريمي. وهي راهي قالت لهم انا الحسابات تاعي ما هذوك ماهمش حساباتي، قاعده تبرر لهم تسمى. صح. ما بيني وبينك نسقسيك، هل هذه معاملات دوله؟ هل هذا زعما كي تدي انت يا رئيسه كيما هذه زعما تمثل اسمها النسويه الجزائريه الكفاءات النسويه الجزائريه وتديها لتندوف ودير بها هذه العفسه؟ هل هذه انت تشوفها بلي سي نورمال؟ اسك هذه معامله تاع سيده جزائريه تليق بسيده جزائريه عندها كفاءات ورئيسه الكفاءات في الجزائر؟ انا هو للامانه يعني لو كان نحب نلتزم بالموضوعيه على حسب الكفاءات اللي تكلم عليها رائد. دوك نرجعوا دائما لنوع الكفاءات. كفاءات يا وشنو تعاود؟ انا سمعني كما قالوا عثمان اريوات اللقطه تاع الرنه نتاع كاس. عاود لي اسمها واش دير هاد المراه باش يفهموا الناس، لازم تاكد عليها. اصبر 15/5 باش ما يروحليش. الوغ هذه السيده الدكتوره رائد، هذه الدكتوره هل هذا يليق بدكتوره هذه المعامله؟ قول لي. المحاميه لطيفه ديب رئيسه المنظمه الوطنيه للكفاءات والنخب النسويه الجزائريه. يعني هنا النخب النسويه الجزائريه والكفاءات النسويه الجزائريه راهم يقولوا لكم باللي نتوما تاع اوتيل وتقعدوا في الاوتيل. السلام عليكم. بعد تناهض بصح شوف
اباغامون الموضوع هذا مهبلهم، على بالك العدد تاع الناس اللي درت لهم 100 هذوك راهو رقم رهيب هاي ومازالوا. خرجت هي تسب في المغاربه غدوه موراها تحولت الى معارضه مغربيه ديريكت. انكرويابل. فيها القضايا العادلة من بينها القضية الفلسطينية والقضية الصحراوية. مسكينه بنت الناس يا من كان وراء المكالمة الهاتفية التي تلقتها الوالية؟ قولوا من لنا. كان وراء إخراج من مخيمات اللاجئين الصحراويين والقيام بالمجيء بي إلى هنا بولاية تندوف في فندق الخيمة بدون أي مبرر؟ يعني كان له يا المشكل يا متخلف عقليا، راه ما عنده انابه قضائيه، ما ورالك ورقه على كيفاش فوق اراضي جزائريه واحد ينقلك الفندق رغما عنك معناتها تم اقتيادك دون انه يكون عنده ولا ورقه وثيقه يوريها لك، وكيفاش واحد صحراوي لاجئ في الجزائر وتقولي عليه رجل امن صحراوي ومديك اللوطيل في نصاف الليالي ويغلق عليك في الغرفه بعظمه لسانك. جزائريه يتم نقلها كالقمامه، هذا هو العنوان نورمال. مسؤولة تسمى هذه راهي تشارك في لقاءات مع عبد المجيد تبون ومع القيادات ومع تسمى هذه راهي شخصية في الجزائر، راهي كفاءه في الجزائر، هذا عندها كفاءات ما على بالناش شو هي. كفاءه كبيره، ما تشوفهاش باللي ابراهيم غالي فرح بزاف بها هذا. سيقام هنا وأنا أكون حاضرة، لكن بعد ذلك استخلصت أنه ليس هناك لقاء، وبهذا أتوجه إلى رئيس الجمهورية. أولا، أنا مواطنة جزائرية يا رئيس. رائد ما حددتناش شكون هو رئيس الجمهورية، باسكو قبيل كانت تهضر على رئيس الجمهورية الصحراوية ومن اقتاداها إلى الفندق هو رجل أمن صحراوي نورمال. انا تناشد في ابراهيم غالي باين فيلم هذيك تاعهم، لو كان شكون كان جات تناشد سلطات الجزائريه لاقتادها رجل امن جزائري. شكون اللي اقتادها؟ هي رجل امن صحراوي. دونك تحت سلطة ابراهيم قالي. صح، مالك دير انت تنادي شكون؟ أنا بالنسبة لي نادي إبراهيم قالي رئيس الجمهورية العربية الصحراوية اللي تحت سلطته الأمن الصحراوي اللي وزارة الداخلية تاعو تقع في الرابوني. بن بطوش عم تاولي اللوتيل. روح كمل. خلاوني في اللوتيل وحدي. إبراهيم قالي قضاء إبراهيم قالي تم تكريمه، مازال تحوس عليها واش راح يا رئيسي، أنا مواطنة جزائرية جئت إلى أراضي اللاجئين بتندوف للمشاركة في المؤتمر. أنا إنسانة جد خلوقة وجد محترمة. باين مدام، باين بلا ما تحلفي، باين بزاف باللي خلوق. حتى انت مدام بلا ما تحلفيني مأمنك. شوفي هما اللي يأمنوك، أنني مأمنك مدام، خلوقة وحنونة وعندك كفاءات ورئيسة الكفاءات. الله يبارك مدام، ربي يحفظك. خليها تفوت. خلوقة وبشوشة ومحترمة جدا. الأخت الفاضلة هذه المحترمة هذه نعاودوها باسكو ماشي حاب نعاود ولا نستفز، باسكو رائد برك هضر درك باش الناس تسمع. باش لافواترا فوالا. خلوقة. أنا أكون حاضرة، لكن بعد ذلك استخلصت أنه ليس هناك لقاء، وبهذا أتوجه إلى رئيس الجمهورية. فقالت: أولا، أنا مواطنة جزائرية يا رئيسي. أنا مواطنة جزائرية جئت إلى أراضي اللاجئين بتندوف للمشاركة في المؤتمر. أنا إنسانة جد خلوقة وجد محترمة ولا أتعدى حدودي أبدا. إلى السيد الفريق السعيد شنقريحة. طفي يا رائد. نعلم جميعا أن الجيش الوطني الشعبي هو سليل جيش التحرير الوطني. رائد، ممكن تعليقك على المقتطف هذا النداء اللي وجهته؟ هذا تبون؟ لا من بعدها. لمن؟ نعاود لك. عاود لي شوف. أنا مهتم جدا بتعليقك والناس اللي يسمعوا ثانية.
اللهم ضرب الظالمين بالظالمين واخرجهم منا سالمين يا ربي. سعيد شنقريها. نعلم جميعا أن الجيش الوطني الشعبي هو سليل جيش التحرير الوطني. هذه أؤكدها. رائد، رجاء انه كان تجاوبني على السؤال هذا وتعطينا. هذا أؤكدها سليل. هل انت بالنسبه لك الجيش الوطني الشعبي سليل جيش التحرير يقبل بانه رجل امن صحراوي فوق اراضي جزائريه يقتاد مواطنه جزائريه الى الفندق ويغلق عليها ليلا في جويه منتصف الليل دون أنه تكون عنده أي أمر قضاء ويدخل في أراضي جزائرية ويعمل الشيء هذا؟ أين هو الجيش الجزائري يا رائد؟ خويا شوقي، هذا الطرح يلزم منا أننا ندرسوا كل المعطيات المتوفرة ونحلوها تحليل مش من المعطيات تاب اللي راح تلوتها له. معطيات يعني التفاصيل. أوكي. ونحلوها ونعطيو لها تحليل منطقي موضوعي شفاف، ونتناولوا هذه القضية بكل أريحية، لأن في الجزائر ما عندناش حاجة نحشموا بها خويا شوقي. باغ اكزومبل ما نحشموش انه جزائريه في منتصف الليالي يديها رجل امن صحراوي الفندق الخيمه في تندوف بعدما راحت الى المخيمات اللي هي اصلا في الاصل اراضي جزائريه، لكن الامن الصحراوي هو اللي يسيطر عليها، والامن الصحراوي هز هذيك الجزائريه في نصاف الليالي ورماها في السياره وداها للفندق ووصلها حتى الغرفه وغلق عليها في الغرفه تاع النوم في الفندق. هذا الشيء خويا شوقي ما هو أين الجيش الوطني الشعبي يا رائد؟ دقيقة، هذا الشيء ما هو إلا تجسيد بمشاريع السلطات اللي كانت أرادت وخدمت جاهدة أنها تنمي دور المرأة في المجتمع وتعطي للمرأة يعني دور كبير في المجتمع الجزائري. والمرأة كما يقول لك ساهمت في الثورة التحريرية الجزائرية، قامت بتفجيرات ودارت يعني ساهمت بكل. دونك هذه سليلة، هي قالت لك أنا بنت الشهداء وبنت المجاهدين، هي سليلة الثاني المجاهدين والشهداء. دونك سليلة هي مجاهدة من النوع الجديد. لا بصح هي حفيدة الشهداء. هذه قالت لك تسمى كيفاش دوكا حفيدة الشهداء يديها رجل أمن صحراوي يشدها هكاك يرميها في السيارة ويديها للفندق ويغلق عليها. وأين هو سليل جيش التحرير اللي هو الجيش الجزائري من كل هذا رائد؟ هذاك لازم نقولوا بلي لكل لازم نناقشوا هنايا لازم نحكيو على حاجه اسمها صلاحيات رجال الامن. صلاحيات المتابعه والبروتوكول المتابع في المناطق التي يقتسمها الجزائريون مع خوتنا في الصحراء. فهمت يعني؟ طبعا المشكله رايد سيكو الفندق تاع الخيمه هو في تندوف فين يسكنوا الجزائريين وماشي في المخيمات، يعني فوق اراضي جزائريه. دونك السلطه هنايا هي سلطه الجيش الوطني الشعبي سليل جيش التحرير. بصح سليل جيش التحرير كان يتفرج لما الاخت الكريمه تاعو اللي هي حفيده الشهداء كان يقتادها رجل امن صحراوي الى غرفه نوم في نصاف الليالي ويغلق عليها في الغرفه. الله لا تربحك كاسي. واش قلت ليه؟ هو كان يعيطوا في تليفون، هما اللي يعيطوا في تليفون. سؤال رايد انني ماشي باش هو يشتبه. هو يعني اليوم هي مرأة يعني ما عندهاش كل المعطيات، يعني كابابل. يعني هذاك رجل الامن هو رجل امن جزائري عسكري متخفي فاهم في الاراضي يعني الصحراويه، ولا هو جزائري بجنسيتين مختلفتين، يعني هو دوبل ناسيوناليتي تسمى يخدم في الاراضي في المخيمات ويخدم في تندوف. هو يعني هو ان اجون انفلتري في الجيش الصحراوي وفي المناطق الصحراويه. وهذا تعرف تبرر صار عليك عبك باللي كان جيت شيات نعطيكم قلت لها انتم المعارضه نعطيكم طريحه يا كان ما تطولش وراح تروح للجهه هذه. كاش ما خليت لي انت بيني وبينك يا بين قبل هذا الشيء كاش ما خليت لي نعاود نولي يا
يقول لهم انا صديق. جوستومون انا لازمني نغلق لك كل السبل ومن بعد نزيد ندمر لك حياتك مع المخزن، ما نخليك صديق شوقي بن زهره تقول لك ما خليت لي روتور وناريال ما كاش، خلاص طفرت. جماعه من بعد كتبوا صديق شوقي بن زهره في اليوتيوب شوفوا شكون يخرج لكم. واللي راهو يدير هاد الفيديوهات يحبس، كتب رائد ولا كتب جزائري بزاف اللي يديروهم بالاسم هذا. باسيتونا الله لا تربحكم. شحت. أين أنت يا سيدي الرئيس الوزير المنتدب لدى وزير الدفاع قال. رايد شوف في الجهتين، في تيك توك 3400 ما هبطوش، في يوتيوب على ما اظن 5300 ما هبطوش. الناس على بالك شغل راهم يتفرجوا في جيم اوف ثرونز ولا راهم هكا. بالك باللي كي تكون انا وياك في لايف قسما بالله العظيم غير شغل تاع اللايف يتنقلب. مازال ما هبطش ملي طلعت من قبل ما هبطش الله. وزيد جبنا معنا اليوم، جبناها معنا، راه جبنا الفيديو تاعها جبناها معنا. راحت اللوط عليا وما جات. الأركان أين أنت من كل ما يحدث لي؟ هل يعلم الرئيس الرئيس بوغار. اصبر بصح راهي كنت توجه النداء للرئيس ودرك تقول الرئيس ابراهيم غالي دونك كنت توجه صح يا ودي ولا مسكينه هذه خربتها بوغالي. انا جاب لي ربي هذه اللايف ياخذ مع فائق احترامي للمراه هذه ومع فائق احترامي للحريات. هي لحقت على الوحده تاع الليل قالت لك يا ودي ما فيهاش ما ما تمدش لافان تاع المسلسل، خلي الناس تركز. باسكو علاش الوعي شويه ينقص مور 12. قال لك وراء العشاء افعل ما تشاء. بات لي ناضت صباح قالت لك يا ودي والله غير خربتها المخزن والعياشه داروا عليا. اصبر واحد الجزئيه فاتتني دقيقه رائد هذه. خذ راحتك. الشعبي هو سليل جيش التحرير الوطني. أين أنت يا سيدي الرئيس الوزير المنتدب لدى وزير الدفاع قائد الأركان. يا جدك راه يتخاطب في شنقريحه قالت له وين راك؟ هدي رائد من البلافون ما يوصلش للمستوى هذا. قالت له يا قائد الاركان يا الوزير المنتدب، باسكو شنقريحه راه ولا وزير باش تكونوا في علمكم، كان نائب وزير ولا وزير. قالت له اين انت؟ قالت له تسمى ماكش راجل، مراه جزائريه تختطف في نصاف الليالي يتم اقتيادها الى غرفه. اين هو سليل جيش التحرير جيش الجزائر. راحت في كونيكسيون شوقي ماشي تسمع. ما كنتش تسمع على بالي وجيتني بالاحمر رائد صح. اين انت من كل ما يحدث لي؟ اين انت؟ هل يعلم الرئيس غالي ابراهيم ما قام به أعوانه؟ بوغالي هو مسؤول جزائري، حبيت نقول ما حبش هي. بالصحراء الغربية. ونجيب الماء يا خصبة. من راك تراطي يا رائد. طلع ماء يا خو عطشت. نشرح لكم برك. بوغالي هو مسؤول جزائري تكون عندها ايضا التواصل معاه وكلش عليها تخلطوا لها الاسماء، باسكو بوغالي ايضا هو تاع رئيس المجلس الشعبي الوطني. ما نديروا فاصل اشهاري جا ورجع راهي. ما حبش يكمل حتى نجي. شو قلت لك بلي مباصيني هاد السيد. هاني والله نستناك 4 سوايع باش ترجع للاخر المقطع. كان وراء ذلك هل تهان امرأة جزائرية مناضلة وطنية تناضل من أجل القضايا العادلة في البلاد 1.5 مليون شهيد؟ أنا أعتبرها كانت عن طرفي بن عكنون. تحياتي لكم، على بالي راكم دائما معنا. راهي تقول 1.5 مليون، حنا رانا في 5,630,000 شهيد. قالها فخامة الرئيس عبد المجيد تبون. كيفاش هذا 1.5 مليون شهيد درك؟ 5,630,000 دقيقة بك انت ماشي بن عكنون. قلت لي نهار في الحداد. ما قلت لكش يا اخو، ما قلت لكش انا، ما قلت لك والو. ما تواصلنا في الخاص وعطيتني لوكاليزاسيون. ما قلت لك بك انت ماشي بن عكنون. هذا ما كان ماشي نهار بعثت لي التصاور هذوك تاع ما بعثت لكش يا اخو، ما عنديش وما كاش كان هذا. المهم ماشي بن عكنون انت. إهانة إلى شخصي
أولا كإنسانة، كمواطنة جزائرية، كحقوقية، كرئيسة منظمة وطنية للكفاءات والنخب النسوية. أريد أن أعرف وأن أعلم من كان وراء ذلك، وأن يتلقى حساب ما قام. وفا من كان وراء ذلك ما على باليش واش تقصد من كان وراء العملية بالك تاع الاختطاف تاعها من المخيمات به. نحن في دولة القانون والعدل والعدالة. نعم. ما ومن هذا المنبر ومن فندق الخيمة بتندوف فندق الخيمة بتندوف، وتزيد تحدد مدام حددت لنا في تندوف ماشي في المخيمات، رانا فندق الخيمة. لا بصح عجبتني دارت لهم ديكاس لنا من مخيم تندوف. سمير شعبنا تلفزيون جزائري تندوف. أسف على الشيء الذي لحق بي وكل المؤامرة التي أحيكت لي بدون أن أعلم، رغم أنني لم أقم بشيء سيء أبدا ولم أتجاوز حدودي أبدا. صح يا خو، ما تشوفش بلي في السفر وما ما تشوف بلي الله بوز شويه شغل بارابور زعما الحكايه اللي حكاتها واش راهي تحكيك، شغل يتبان لك بلي كاين شويه واحد لي ديطاي هكا بالك. هو المشكل بنت لي قاعده تزيد تسمى ماشي تزيد عليها، راهي غايدتها شغل. انا رايد مانيش فاهم درك اذا راهي فاهمه واش راهي تقول كي قاعده تقول هذيك رجل الامن الصحراوي ولا التفاصيل هادو. انا مفهوم مخليه اللايف، ما فهمتش اذا راهي فاهمه واش قاعده دير في عمرها. اللهم صح هي نورمال دوك باش اليوم ما خرجت عياشه المغرب المروك المراركه. اللهم الا اذا كانت في مهمه باش لا هي تريكتيفا هاد العفسه تريكتيفا نقول لك. لا بصح ولا كانت في مهمه جهه قاعده تضرب في جهه باش يكشفوا، باسكو انت تقول فوق اراضي جزائريه رجل امن صحراوي دهر ابك باللي قسما بالله جاب لي ربي 80% من الجزائريين ما على بالهمش باللي بوليزاريو راهم فوق الجزائر، وقسما بالله جاب لي ربي من الصباح وانا نعاود هذيك تاع نقول لك هاي جات من هنا وجات من هي وكنديروا سونداج وقسما بالله غير تلقى 80% من الجزائريين ما على بالهمش باللي راهم فوق اراضي جزائريه بوليزاريو. المغاربه وكانوا ما على بالهمش حتى العوام هذوك يبداو يتبعوا لي لايف بداو يفهموا. يا عمي تبونا والله كمل خو. كنت هناك وكنت اريد تكريم رئيسة الاتحاد النسوي الصحراوي. شابة هذيك شابة. خطبت بالمساء. عيطوا ما دام ما كيسكرانا نوضو. حتى خطبت بالمساء بسبب كنت طفي اللايف طفي علاش ما شفتي؟ طفي اللايف باقي خابطه. اي ابراهيم رئيسي ابراهيم رئيسي تاع ايران كي قاعد تقول رئيسي تعتني ماجيني ابراهيم رئيسي اللي مات اللي بعثته اسرائيل للجهنم. طفي اللايف باقي كثرتي زيدني شويه. انه جدي شربي الماء. كان هناك لقاء في تندوف لكن لم يحصل هذا. ما سبب هذه المؤامرة التي أحيكت ضدي ومن وراءها؟ أسألك سيدي رئيس الجمهورية. شكون؟ باسمي وباسم الشعب الجزائري. تبون بلد. أنك القاضي الأول في البلاد. وش من بلاد؟ نقول لك الاحترام والتقدير. راني سكرانا. لأنك رمز من رموز الدولة الجزائرية. وإلى السيد الفريق الأول السعيد شنقريحة الله يرحمه، لأنه رئيس الأركان ورئيس جميع القيادة العسكرية التي تعتبر حامي الحمى حامي المواطن الجزائري من كل غبن ومن كل تعب. الحمى روجا رجل الأمن الصحراوي ونقلهم إلى فندق الخيمة في تندوف في نصف الليالي. يبان لي الجيش تاعنا ما يحميش الحمى تاعك سيدتي الكريمة والله أعلم. يعني أقول لقد تلقى ولا واش قال رائد؟ عندك الصوت رائدك تسمع؟ نوع من طريقة خبيثة انتهكوا لها الحمى على بالك من مخيم. كيفاش رائد؟ انتهكوا لها الحمى
ايه قال لك الحمى وسالي الجيش التحرير الجيش تم الجزائري. انتهاك الحمى انتهاكا واضح هنا باين بدون تسلل بلا الفار. راني سكرانه. اللاجئين الصحراويين والتي كنت حاضرة هناك وقمت بما في وسعي لتحقيق بما في ما وسعها. جئت لأجله. بما أنني حقوقية وددت تدويل القضية الصحراوية أكثر من ما هي عليه، وخاصة ما يتعلق بالمرأة الصحراوية التي تتواجد على الأراضي المحتلة، العيون والداخلة، وما تتلقى. اصبر عاود شنو اصبر. حبيت تروح تهضر على الاراضي المحتله في العيون، المراه في العيون. 21. السعيد شنقريحة. اصبر. لا ضام لازم تبريسيزي، مخيم العيون في تندوف ولا العيون تاع صح؟ ما فهم. بركي ما فيش فاهمه الموضوع اصلا. القضية الصحراوية أكثر من ما هي عليه، وخاصة ما يتعلق بالمرأة الصحراوية التي تتواجد على الأراضي المحتلة، العيون والداخلة، وما تتلقاه من عنف جسدي وتحرش جنسي سواء في الأراضي. فهمتش اصلا راهي تحكي. واش تهضر بصح؟ واش من العيون والداخله؟ اسك تاع اللي تاع المغرب تاع الصح ولا العيون والداخله تاع لا المخيمات؟ المحيط تاع الصح ماشي اللي يقول لي مدايرين فيه عندنا. تما كاين اعتداءات ايه وقال لك بصح اذا كاين انتهاكات واعتداءات وتحرش جنسي وكذا بصح ما ضمنتي درك يجي رجل امن صحراوي في نصاف الليالي يهزك في سياره ويدخلك الغرفه تاع الفندق في نصاف الليالي، هذا في حد ذاته وعلى بالناش راكي ما عطيتيناش التفاصيل كامله ما حدث معك. لا هي خلوقه ماشي كيف ما تهضرش هاد الهضره، هي انسانه خلوقه مربيه. انا راني نسال، يعني احنا رانا نتسائلوا على هي على حسب لسانها، هي خلوقه يا اخو، انسانه خلوقه جميله باش قلبها عامر بالايمان رائد باينه. دير لايف على وحدك تاع الليل باك بغيت تختم لك المعيشه في الليل كدا. راني سكرانه. كانت دير قيام الليل. راني سكرانه. هل هذا هو جزائي؟ هل هذا هو شكون؟ شنو هذا؟ شكون هذا؟ ها؟ العرفان بما قلت به. أنا لم آتي هنا لكي أشكر. العرفان اللي ما قامت به تسمى. ما واش كنتي حابه العرفان اللي قد اوفاهم على؟ لا اسمح لي، هي كي تكرم ابراهيم غالي وتكون حايبه تكرم رئيسة الشباب الاخرى هذوك تاع جايز في الصحراء شابه راك فاهمني، وكذا تستنى العرفان يا ما طولها العرفان وتاع الامور وتاع هذاك طروازي طوال كاتي طوال سانكي طوال ما قلتليش لازم هذه ثاني يبان كاتي طوال تسمى بالك تسمى في الجزائر 2.5. وشكون يخلص الفاتوره رائد؟ ريزرفاسيون نورمالمون الراجل اللي ريزيرفي في الاوتيل معليش انا دونك راجل الامن الصحراوي نورمالمون، ولا بالك لا هي عليها غادتها تما تقول تما راحت الاوتيل وزيد تخلص. ايه تكون باتا في الاوتيل وتزيد تخلص هي مسكينه. او اي شيء اخر. نحن نقوم بهذا الشيء ممثلين للدولة الجزائرية بالدرجة الأولى، وممثلين للنسوة بالدرجة الثانية، ومعارضين لكل أنواع العنف والاحتلال. عاود لي بصح دقيقة، عاود لي بك لابارتي تاع العنف، ماشي انت عاود لي انت في راسك برك خنتش لي في مخي. العنف الجسدي والتحرش الجنسي والعنف الجنسي وين؟ في العيون والداخله. واش من العيون راهي تحكي عليها واش من داخله؟ واش من حالات راهي تهضر عليهم؟ وين شافتهم؟ هو على بالنا باللي كاين اعتداءات في المخيمات، في مخيم في ولايه هي جاب لي ربي هي تهضر على المخيمات، عليها داروا لها هكذا باسكو انا عليك ما على بالهاش بلي تما كاين العيون تاع الصح في المحيط الاطلسي. جو سي با الناس هادو درك منين انا تحب نوري لك المراه الصحراويه كيفاش عايشه انتيك في البلاد، نوري لك انا قول دير هكذا نوري لك. المراه الصحراويه مراه مكرمه راك فاهمني، في المخيمات عايشه لاباس بها، زاهيت لها الدنيا.
انا والله ما هذه ما نقدرش نعاونك رائد صراحه، يا ريت انني نعطيك اجابه. راني جاي. انا دوك نجيب لك. براحتك. مغربية. أتكلم هنا وأنادي هنا سلطات بلادي وكل حسرة على ما جرى علي قارة، تعرف الاغنيه هذه؟ علي قارة. المنظمة هناك. والسلام انا عارف. قامت إحداهن بمكالمتي البارحة مكالمتي. وقلت لها أنا في عمل نعم. هنا في تندوف وسأعود إليكن إن شاء الله. قالت أستاذتي الكريمة نحن أتينا معك ونود أن نعود معك وننتظرك في المخيمات لنكمل برنامجنا. ما حصل لي هل يليق بالمرأة الجزائرية؟ لا يليق. هل يليق بمرأة مناضلة وطنية؟ لا يليق. هل يليق بمرأة تدافع عن القضايا العادلة التي تدافع عنها البلد الوحيد المناصر للقضايا العادلة وهو الجزائر؟ كيفاش الوحيد؟ باش قلتوا لنا 80 دولة تدعم الجمهورية العربية الصحراوية في تندوف، ولا كذبتوا على الشعب الجزائري؟ قال لك البلد الوحيد. البلد الوحيد وين؟ اللي يدعم حق الشعوب في تقرير لا يا تقول لك المدخل الوحيد، يا المدخل الوحيد للاراضي المدخل الصحراويه. واش المخيمات ولا الحاجه اخرى؟ لا المدخل تاع المخيمات. اوكي. هي باش تدخل البلاد هذه اللي يقولوا لها المدخل الواحد للصحراء من الجزائر، تدخل مليح من تما وتدخل. ولا رجل من الصحراوي راه استعمل نفس المدخل باش يدخل للجزائر. والمخرج هو باسكو دخل وخرج، ما باش كيتش قاعد في تندوف. ايه باسكو جابها من المخيمات داها الفندق، غلق عليها في الغرفه ومن بعد زاد من المخرج من خرج. يا خلوقه جدا يا خويا. انا تحب نوري لهم هاي لك اسرد ليكيب، هاي لك ولايه اسرد برك. يا اخواني اصبر دقيقه بك نطفي الضوء باش تشوفوا مليح. اخواني ما سترونه الان هو اراضي جزائريه ليكيب، هادو يا تاوعنا يا ليكيب يا خو. وسنعاودو نديرو فاصل برك ولا نعاودو